شاء الله ما تشوفون شر حجي، الله يصبركم، كلنا على هالطريق. الله يرحمها برحمته الواسعة. حقك، هي رفيقة الدرب، حاس بيك. اي يا رب، الله يصبرك على فراقها. الله يرحمك يا الحجي، هي كانت هي روحي وبعد راحت روحي. تدرون بي ايش قد وفي؟ تدرون لو ما تدرون بي انا؟ ندري. اخ يا الحجي، ما انساك ما انساك طول العمر. الله يرحمها، الله يرحمها. اي والله، عاد انا وصيتهم، ما بعد تدرون بي قلبي وفي. عافية عليك، وصيتهم يبنون القبر. لا قبر بنوه خلاص، بعد شكل يوم بنوا له قبر. لا ما انا قلبي وفي، فوصيت قرايبنا. وصيت القرايب يثوبوا لها غير؟ لا وصيتهم يدورون لي مرة. شنو مرة حجي، مرة شنو؟ يا حجي مرة يدور. حجي الفاتحة بعدها ما مخلصة. قلت بعد دفنتها؟ طبعا ما تشوفني انا باك نسيت الحجية. لا ما ناسي، اريد واحدة بمكان. اي والله ما انسى، ما انسى الحجية ابدا، ما انساها. اباك ما اشوف بعد ايش سويت بين با شققت شقق على الحجي هاي كلها. ما انا شنو اريد وحده تجي تواسيني، ما انا قاعد، فاريد وحده تجي تواسيني، فلازم اتزوج حتى وحده اعتقد الحجي يقصد على مود الاولاد يريد يتزوج. لا لا. ها اي صدق، اي على مود الاولاد يعني. شو اللي بالزواج؟ انا بعد ما نسوان بعد ما اريدهن، بس على مود الاولاد. انت مو كلهم متزوجين اولادك، شنو ايش بيك حجي؟ هذيك هذا بوحدي بالبيت قاعد طحت متت، غيرك وحده قاعدة يمي هذا شو اسمه. ابا على مودهم مو على مودهم، هو يريد يتزوج. اقول لك هاي جوارينكم اكو وحده رجلها ميت من 5 سنين ما ادري ايش قد، ما تشوف لي اياها. ام ورده يقصد، ام ورده. اي ما اسمها، اي هي اي. شوف تزوجت قبل شهرين. لا تزوجت مع الاسف. عاد انا اول ما تمرضت الحجية حطيت عيني عليها. لا يا نبي. اقول لك هذا قرايبكم شو اسمه عبد القدوس. ايش بيه؟ ادبته هاي هم يعني اشوف نوبات. لا لا حجي، لا بقد بنتك هاي، لا اسال عليها، عوفها. ليش ها عمك قاعد ايش بيه؟ ترى بعدني بحيلي. اي والله بعدني بحيلي، بعدني ولد. شوف ايش حالات حجي يا بحيلك صديق كذب، تلقى حماتك نسمعها واحنا ببيوتنا. اهلا يا مرحبا، الله يخليك ويسلمك. هلا مرحبا. اقول لك لا بس انا اتذكر عليها بنت عبد، اذا زينة وتوافق حتى اخطبها الاسبوع الجاي ان شاء الله. اروح ناخذ مش حبيبي. حجي كسرتني الحجي. تفضل تفضل. okay شوف خابره شيء. لا شو خابره حجي، قلت لك قد بنتك. اي okay okay. الوالدة الله يخليها لكم ان شاء الله. ايش بيها؟ ايش بيها الوالدة؟ ترى ابوي بعد عايش. ادري يا ما ادري، انا اجى قبل شوية وقرا الفاتحة شلون ما، بس هي قبل شوية الله يخليها من اجت كانت وياها مرة هيك نص عمر، ما تجيب لي معلوماتها. ترى عيب عليك حجي، عيب اذا واحد يريد يخطب مو يعني مو بهالطريقة هاي. شلون يخطب؟ راح اشوف لك بعدين هاي ام سلمان الخطابة اللي بمنطقتنا. بعدين ليش هسه خابرها؟ حجي الوادم جايتك تقرا فاتحة ايش بيها؟ ادري شو مسوي، خابر خابر خابر. خل اخابرها، خل اخابرها ونخلص من هذا الموضوع. خابرها. اي شو نسوي؟ اقول لك هاي قرايبكم الثانية. عوف قرايبنا، قرايبنا كلهن متزوجات خوش، وانت تعال ترى قبر مرتك ما نشف، وانت تدور مرة ايش بيك؟ ما الحجي كل ذكرني انت شوية بالحجيه. الو ام سلمان. الله يساعدك عيني، شلون شلون؟ اقول اريدها تكون طويلة شوي. اي اكو رجال من جنب. واريد اكون بيض الحجية السمراء كانت. بيضة بيضة شوي. اكو رجال من جماعتنا مرته متوفيه ويريد يخطب مثلا. اي صح صح. عندك مرة مو؟ اي بس تكون صغيرة. تقول ايش قد عمرك؟ ها عمري اقولها هو عمره 70 بس ماشي بال 25. يعني 70 بس ماشي بال 25. احكي صدق. انا عمري 37. شنو؟ لا اقلبوها شلون؟ 73. 73 73. حجي احكي الصدق شنو؟ 73 73 خلاص. بس قلها شنو؟ ما مبين عليها، اذا تشوفينها تقولين عمرها 40. اي الله يرحمك. هو مرته توفت صار لها هواي. ما توفت. ايه كلش وفي مبين. ايه قلبه وفي كلش. كلش. لا قلبي ما يعطيني. اي تعرفين الحجية؟ اي نعرف الحجية المرحومة. ايش بيه مستعجل هذا الرجل؟ يعني اتزوج عليها بحياتها، تقبل هي تقبل اتزوج عليها بحياتها، فوق ما محترمها ماتت يلا تزوجت عليها. حجي ايش بيك؟ اصبر لك 3 شهور 4 بعدين تزوج. شو لازم عده 3 شهور 4؟ وبعدين انا حتى لو هسه لقيت لي مرة ما اتزوج قبل السابع. هاي العايزه. اي طبعا ما اتزوج قبل السابع، ايش عندي؟ ناس تاكل وجهي. تقول مصابيح تفيده؟ لا مصابيح شو اسوي بيها؟ مرة اكبر مني، شو اسوي بيها؟ ايش عنده طالب الكلية؟ حجي تريد لك وحده تداريك، تقبل باي وحده. اسكت هسه نحصلنا وحده صغيرة. اي شعرها كون شنو شعرها؟ اريد اكون اللهنا شعرها هيك اللهنا، كون اشقر. تقول ما طول هو وفي للحجيه. عندي وحده تشبه الحجية كلش وحتى بنفس عمرها. لا لا حجية، كل ما اشوفها امشي على الحجية، كل ما اشوفها هي ترضاها اقضيها ابواتي طول عمري. قلها شنو اريد؟ كون مو يم الحجية خير شر، الحجية هيك هي هيك. انا ما صدقت خلصت، وايد تجيب لي وحده. يا الله. ايه. تقول لك وحده عمرها 45. ايه هاي زين. ايه. زين؟ مو كان اكبر منك ب3 سنين؟ انجب. ايه. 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 تقول رجلها متوفي قبل سنة. وهي عادي هسه تتزوج. رجلها ميت قبل سنة وهي لا عمي ما اريدها. ليش؟ يقول لك رجلها ميت صار له سنة وهي مرة ولا تستحي، ما تستحي لا تخجل تتزوج، رجلك ما صار له سنة من مات، تردين تتزوجين هسه؟ ما اريد هاي، ما اريدها. اي والله هاي مو وفيه، اي والله مو مثل قلبي. حجية ما راح انساك، والله ما راح انساك، قلبي وفي. صادق صادق انت. ما عاد واحدة ثانية.